من فترة كنت كتبت في بوست على صفحتنا على الانستجرام وقلت للناس متابعين ماسل كلينيك حتى النخاع، قلت يا جماعة هل تعرفوا ايه افضل مشروب نشربه اثناء التمرين؟ طبعا من وجهة نظري انا بناء على اللي انا قلت لكم على القناة، وقلت تقولي لي وليه. فباذن الله اسماء الناس اللي قالت افضل مشروب وليه هقولها في اخر الفيديو، استنوا. السلام عليكم، معاكم دكتور حازم طارق من ماسل كلينيك واهلا بكم في فيديو جديد. طبعا في الفيديو ده ان شاء الله هنبدا نعرف اجابه سؤالين اساسيين جدا: ايه افضل مشروب؟ واكيد عرفته من الفيديو، وهو القهوه فعلا من افضل المشاريب. اثناء الفيديو دوت هقول لكم ليه فعلا افضل مشروب تشربه اثناء التمرين وايه فوائده، وهقول لكم فعلا هل لو انت بتشرب قهوه هل انت محتاج تجيب مكمل كافيين؟ الكافيين هو العنصر الاساسي الشغال في القهوه، هل انت محتاج تجيب مكمل كافيين ولا في استثمار احسن؟ فيديو دسم. لا شك ان الكافيين العنصر الفعال في القهوه او الكوفي، العنصر او الماده الفعاله فيها اسمها الكافيين. الكافيين دوت مش موجود في القهوه بس، موجود في القهوه، موجود في الشاي، موجود حتى في الشوكولاته الغامقه او الدارك شوكليت اللي احنا بنقول عليها، بس طبعا بالنسب مختلفه. الدارك شوكليت فيها نسبه محترمه قوي من الكافيين، القهوه فيها نسبه عاليه جدا من الكافيين، الشاي فيه نسبه اقل قوي من الكافيين، يعني تقريبا ممكن كوبايه الشاي يكون فيها عشر نسبه كوبايه القهوه من نفس الحجم من نسبه الكافيين. كافيين. ايه فوائد الكافيين؟ مبدئيا الكافيين دوت نيورو ترانسميتر، يعني نقل عصبي موجود في الجسم. اكزايتاتوري يعني بيساعد على هايبرت الجسم، بيفوق الجسم او بيفوق الجهاز العصبي بوجه عام. له فوائد كتيره جدا وله استخدامات او حاجات بتحصل في اجهزه الجسم مختلفه، لكن النهارده انا هتكلم على اهم اربع فوائد ليه بالنسبه للتمرين. هيفرقوا معاك جدا لو استخدمت الكافيين، لو استخدمت كوبايه القهوه كبري ورك اوت، او ان انت تستخدمها قبل التمرين على طول. يا ترى هتعمل ايه؟ اول حاجه، لا شك ان احنا ساعات بنروح التمرين بيبقى ملناش نفس اول التمرين، النهارده حاسس ان جسمك مش جايب معاك، حاسس ان انت همدان شويه، ضعيف، الدنيا مش ظابطه، المود بتاعك مش ظابط. الكافيين من ضمن عشان هو اكزايتاتوري بينشط المخ، فبيحسن المود جدا، بيزود افراز هرمون الادرينالين والدوبامين عندنا في الجسم، فدي هرمونات بتخليك تفوق وتخلي المود افضل، ان انت وانت رايح التمرين فعلا تحس ان انت لا الدنيا حلوه وان انت نفسك متحمس للتمرين، فدي فايده مهمه جدا بالنسبه لي. تاني حاجه برضو ليها علاقه بالتمرين، وهي بتزود قوه تحملك اثناء التمرين. بمعنى برضو في بعض الايام اللي احنا بنبقى رايحين فيها الجيم حاسين ان احنا مش واكلين كارب كويس مع مدار اليوم، او قدرنا فتره مش بناكل كويس، فبنحس ان احنا الطاقه بتاعتنا قليله قوي. ده بيحسن جدا الاداء اثناء التمرين، وده بيشتغل عن طريق حاجتين. اول حاجه ان هو من ضمن فوائد الكافيين جدا جدا للابطال اللي عايزين يخسوا وينقصوا في الوزن، وكنت وضحت فيديو كامل عن القهوه بكل تفاصيل الكافيين عنها، ممكن تشوفوا من اللينك فوق، ان هو بيساعدك جدا في حرق الدهون. وهنستغل الموضوع دوت اثناء التمرين، لانه بيخلي استخدام الفات كمصدر الطاقه، استخدام الدهون لمصدر الطاقه حاجه فعاله اكتر، فبالتالي وانت اثناء التمرين اصلا مصدرك الاساسي من الطاقه هو الجلايكوجين اللي موجود في العضلات، فانت الجلايكوجين دوت بقى ليه ستورز، ليه مخازن معينه موجوده في العضله، خلصت العضله خلاص مش هتعرف تجيب تاني، دي الطاقه بتاعتها اللي موجوده. فلما انا بستخدم الكافيين بخليك تستخدم مصدر تاني للطاقه اللي هو الفات في الاول، فبتحرق دهون اللي هي اصلا موجوده بكميات كبيره جدا، فبالتالي الجلايكوجين الموجود في العضله يبدا مقعدك معاك لفتره اطول، فتقدر تتمرن بدل ما كنت تتمرن مثلا ساعه الا ربع وتتعب، لا تقدر تتمرن ساعه، تقدر تتمرن ساعه وربع، وهكذا. تاني حاجه من ضمن اهم الفوائد للكافيين بالنسبه لي برضو ان هو بيزود ماده النيتريك اوكسيد في الجسم. النيتريك اوكسيد دوت من اهم المواد الموجوده في الجسم، بيعمل حاجه اسمها فازو دايليتيشن، بيبدا يوسع الاوعيه الدمويه. الاوعيه الدمويه عندنا بيبقى لها قطر معين موجود بالطريقه دي، ماده النيتريك اوكسيد بتبدا تشتغل عليها، بدل ما كان قدرها مثلا عامل كده لا تبدا توسعه. طب استفدت ايه لما الاوعيه الدمويه بتاعتي وسعت؟ اول حاجه الاكسجين وصل للعضله اسرع. العضله دي بيبقى فيها فيسلز، فيها اوعيه دمويه رايحه لها، هي اللي بتديها الاكسجين والمواد الغذائيه، فلما الوعاء الدموي دوت يوسع اكتر يوصل الاكسجين ويوصل المواد الغذائيه دي اسرع للعضله، وبالتالي العضله تبقى قدرتها على الاستشفاء اصلا خلال وقت التمرين. مش انت بين كل تمرين وتمرين بنقول مثلا انت بتعمل مجموعه 10 عدات وبعدين بتريح مثلا قد 20 ثانيه او 30 ثانيه، او على حسب هدفك من التمرين وعلى حسب صعوبه التمرين بنريح فتره، ده بيخليك تريح في مده اقل، فبالتالي تقدر تستهدف العضله بطريقه اكتر، العضله ما تتعبش معاك بمده اطول، تاخد احلى تمرين. ثالث فايده من فوائد الكافيين وهو زي ما اتفقنا اكزايتاتوري نيورو ترانسميتر، بيهايبر الجهاز العصبي ويخليه بيشتغل بكفاءه احسن. فلما بيخليه يشتغل بكفاءه احسن الجهاز العصبي السنترال او الجهاز العصبي المركزي بيبدا ينشط نيرف فايبرز او الياف عصبيه اكتر. الاعصاب يا جماعه في حاجه اسمها المسل ريكروتمنت، يعني كل عضله نفسها تمام رايح لها عصب، تمام، او عده اعصاب، يعني العصب دوت بيبقى متفرع تفرعات كده رايح مد الالياف كلها، مش كل العضله بتشتغل بكل اليافها في كل وقت، لان لو ده حصل فعلا الجسم هيتعب بسرعه. تخيل انت لما تستخدم كل اليافك العضليه مره واحده مش هتعرف تكمل كتير. ده في الطبيعي، احنا مش بنتمرن، او في الطبيعي الجسم اصلا مش عارف ان انت بتتمرن، هو ربنا مصممه ان انت مثلا نفترض هتشيل كيس زباله مثلا وانت نازل من البيت عشان ترميه، فلو انت تخيل عضلاتك كلها اشتغلت من مره واحده، نفس العضله مثلا البايسبس ده اشتغلت كلها مره واحده وانت لازم تودي كيس الزباله ترميه، هتلاقي نفسك على يعني بالظبط مفيش 10 خطوات ده وجعتني ومش عارف ايه وتعبان جدا، لان العضله كلها اليافها ضعف. انما اللي بيحصل في الطبيعي ان الاعصاب اللي رايحه للجسم بتنشط شويه الياف عضليه ومش بتنشط الباقي، دول تعبوا ثم نشطوا التانيين، دول تعبوا ثم راجع
الاولين يكونوا ريحوا وهكذا. ده حلو في الطبيعي جدا، ممتاز بالنسبه لنا. لكن واحنا اثناء التمرين احنا محتاجين ننشط العضله بكل كفاءتها عشان الالياف العضليه دي كلها تبدا يحصل فيها المايكرو تيرز اللي احنا بنعملها، اللي فعلا ده يساعدنا ان العضله تكبر اكتر ونعمل الفوائد المرجوه من التمرين. فلما بتشرب قهوه بتنشط اعصاب اكتر، بتنشط الياف عضليه اكتر، بتعمل ريكروتمنت العضله بطريقه افضل، وبالتالي نتائج افضل كتير جدا من التمرين. نوصل لرابع سبب الصراحه اللي انا بقرا عنه انبسطت جدا، وفعلا كل يوم عن تاني الواحد بيتاكد ان التمرين ده تريتمنت، التمرين ده علاج في حد ذاته. انت عارف ان انت بعد ما تخلص التمرين او الحاجه اللي بنسميها الماسل سورنس، اللي فيه نوعين، في اكيوت ماسل سورنس وفي ديليد اونست ماسل سورنس، اللي هو الوجع اللي بتحسه في العضله بعد ما تخلص التمرين، تحس ان عضلاتك وجعاك، تمام؟ اللي انت ساعات بتنبسط جدا ان التمرين خلاص انت كده عملت تمرين ممتاز، وده صح فعلا. لكن اكيد الوجع ده بيبقى مش لطيف بالنسبه لنا، تيجي ترفع ايدك وجعاني مش عارف ايه، تحس ان انت كده زي ما تكون كبرت في السن او تعبان. الكافيين لو شربته قبل التمرين بنص ساعه، الابحاث لقت ان هو بيقلل الالم بتاع المصل بين دوت بطريقه ممتازه جدا. عملوا استادي ما بين مجموعتين من الناس، ناس كانوا بيستخدموا بعد التمرين ايبوبروفين دوت واحد من النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز، واحد من اللي هو مضادات الالتهاب النون ستيرويديه، يعني بمعنى حاجات من ضمن الحاجات اللي بتخفف الالم، حاجات دواء بيتاخد عشان يخفف الالم. وكانوا بالناس اللي كانت بتشرب قهوه قبل التمرين والناس اللي اخذت الدواء ده بعد التمرين، لقوا الناس اللي كانت بتشرب قهوه قبل التمرين نسبه المصل بين او الالم اللي بيحصل في العضلات بعد التمرين قل اكتر من الناس اللي بتاخد الايبوبروفين. يعني انت متخيل ان الكافيين، لان الكافيين نفسه بيشتغل تقريبا، الايبوبروفين فيه نسبه كافيين موجود اصلا في الدواء، فانت ليه تروح تاخد دواء باعراضه الجانبيه مع ان عندك كافيين فعال اكتر في ان هو يقلل المصل بين؟ القهوه ان انت تشربها كبري ورك اوت، حاجه قبل التمرين تشربها، من اكتر حاجات الممتازه. القهوه مش غاليه قوي، بس احرص ان انت تجيب نوع كواليتي. كل ما القهوه تكون في صورتها الصلبه احسن من قبل ما تطحن، تكون احسن، بتستفيد بالانتي اوكسيدنت الموجوده فيها وكل فوائد القهوه اللي كنت وضحتها في الفيديو اللي قلت لكم عليه. انا شخصيا مش من هواة القهوه او مش من عشاق القهوه بقى اللي هو اشم ريحه القهوه ويا سلام، انا مش من النوعيه دي خالص. بس انا فعلا لان عارف فوائد القهوه ببدا استخدمها وبوظفها صح. يلا بقى نوصل للسؤال بتاع هل كوبايه القهوه في حد ذاتها او ان انت تشرب قهوه ده يقدر يغنيك عن ان انت تجيب مكمل كافيين؟ وبقوه. جماعه فلوسك اللي انت بتجيبها دي ممكن تستثمرها في حاجات كتيره جدا، من ضمنها في نفسك. احنا بنجيب مكملات غذائيه، وقلت لكم واتكلمت في فيديوهين من اكبر الفيديوهات اللي عندنا عن المكملات، وشرحت لكم المكملات باستفاضه جدا، ممكن تبقى ترجعوا لهم. لما بنجيب مكملات احنا بنحاول نستثمر في نفسينا، بنحاول نجيب بروتين عشان نعرف نستفيد من التمرين بتاعنا بطريقه اكتر، بنجيب كرياتين عشان فوائده، بنجيب اوميجا 3 عشان فوائده، وهكذا. انا بجيب مكمل لما ما كنتش عارف ادخله من الدايت بتاعي. الشخص الطبيعي لو شرب 300 جرام من الكافيين في اليوم الدنيا اوكي جدا بالنسبه له، اللي هي 3 كوبايات قهوه في اليوم، ممتاز جدا، اخد حاجته من الكافيين، ولو هو بيتمرن كمان استفاد منها. فانت مش محتاج تدفع فلوس في مكمل كافيين، لا، لو هتدفع فلوس انا بالنسبه لي في اولويات للفلوس اللي انت تدفعها في كرياتين، من اكتر الحاجات اللي هتستفيد منها، رخيص مش غالي، فعلا بيعمل اللي هو المفروض بيعمله، فحاجه فعلا انت بتستثمر فلوس عارف انت بتحطها فين. نصيحتي ليكم كاخواتي، مش محتاج خالص ان انت تشتري كافيين او تدفع فيه فلوس، لان انت عندك قهوه مصدر ممتاز جدا للكافيين. اشرب القهوه قبل التمرين بنص ساعه بساعه، هتساعد جدا، وجرب وشوف ادائك في التمرين عامل ازاي بعد ما تشرب قهوه. يا رب تكونوا استفدت من الفيديو، ولو عجبكم لايك جميل عنيف رهيب، كل المترادفات دي كلها. وقولوا لي تحت في الكومنتس حابين تشوفوا ايه ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. قولوا لي تحت في الكومنتس الموضوع ده فرق معاكم ازاي، وفعلا الكافيين فعلا بيأثر معاكم جدا في التمرين. حابين تشوفوا ايه الفيديوهات الجايه ان شاء الله. بس اشوفكم الفيديو الجاي باذن الله. السلام عليكم.